يا جماعة حدا بيقدر يوصف شو عم بيصير؟ في حدا عنده كلمات تشرح وتعبر عن فرحنا بهي اللحظات؟ ما أجملها من لحظات عم يعيشها السوريين وهن عم يشوفوا مدنهم عم تتحرر وحدة ورا وحدة، من حلب لحماة، من حمص لدرعا والسويدة، عم يشوفوا أولادهم وهن عم يرجعوا الأرض، يطردوا الاحتلال الإيراني وميليشياته. الفرح والانتصار عم يغمر قلوبنا، والعدالة اللي كنا منتظرينها عم تبلش تتحقق، وكل واحد عم ياخذ نصيبه من يلي زرعته إيده. هاي اللحظات هي نتيجة سنين من الصبر والتضحيات، هي دليل إنه الحق رح ينتصر مهما طال الزمن. اليوم السوريين عم يشوفوا شمس الحرية عم تشرق فوق أرضهم، أثبتوا للعالم إنه إرادة الشعوب لا تقهر. هي خطوة كبيرة نحو الحلم اللي انتظرناه أكثر من 14 سنة. صوت الأمل صار أقوى من صوت القصف. أغاني الثورة غلبت صرخات الألم، من حلب لحماة، من درعا للسويدة، المشهد واحد. قلوب السوريين عم تخفق بسرعة أكبر وأكبر، وهن عم يشوفوا العدل رجع لأرضهم، وكرامة شعبهم عم تسترد بدماء الأحرار. بكل زاوية بسوريا في دمعة فرح، في ضحكة أمل، في حلم بحياة جديدة. ما أحلى أنك تشوف وطنك عم يتطهر من الظلم. اليوم الثورة ما بقيت حلم يا جماعة، صارت حقيقة وواقع عم نعيشه وعم نكتبه بإيدينا. ألف مبروك للأحرار.